Bonjour une autre fois. On va essayer de faire la suite chapitre 2 de la cinquième vidéo. Les retraitements qui déroulent le bilan fonctionnel. ودابا في هذا l'élément الثاني نحاول نشوفوا l'étude ديال l'équilibre ديال البيلون فونكسيونيل. دونك باش نديروا l'étude ديال l'équilibre البيلون فونكسيونيل عندنا 4 ديال لي سولد خصنا نحسبوهم. بارفوا نقدروا نقولوا غير 3 مي وممكن يكونوا 4. علاش؟ لان مثلا في الفون دو رولمون فونكسيونيل غنحسبوه ان ليمون في البوزوان اون فون دو رولمون ممكن نقسموه على جوج، بوزوان اون فون دو رولمون ديكسبلوطاسيون وبوزوان اون فون دو رولمون اور اكسبلوطاسيون. وفي الاخير في الرابعه كاين عندنا تريزوري نيت. دونك داكشي علاش كنقولوا 4. ما هي راه كاين عندنا فون دو رولمون بوزوان فون دو رولمون تريزوري نيت، هي البوزوان اون فون دو رولمون ممكن نقسموه بوزوان fond de roulement d'exploitation besoin de fond de roulement hors exploitation. Donc باش نحسبوا هذا fond de roulement fonctionnel si la part des ressources stables disponibles après le financement des actifs immobilisés pour contribuer à couvrir les besoins de financement liés à l'exploitation. ما معنى fond de roulement؟ شنو كنعنيو به؟ يعني هذاك لي مويان de financement اللي خدينا غنفينونسيو بهم لي زومبلوا ستابل، يعني غنشريو بهم لي زوموبيليزاسيون ديالنا اكسيتيرا. وخصو يديجاجي لنا واحد لو سولد. هذاك لو سولد اللي كيبقى لنا به غادي نبداو نخدمو في لاكتيفيتي ديكسبلوطاسيون ديالنا، غادي نخلصوا لي فورنيسور، نخلصوا لي زوفريي اكسيتيرا. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال فون دو رولمون. يعني كنقولوا فون دو رولمون يعني الا كانت لونتربريز عندها ان فون دو رولمون يعني راه لاكتيف ولا الفينونسمون بيرمانون فينونسالنا لاكتيف ايموبيليزي وخلانا واحد لو مونطون به غادي نبداو نخلصوا لي شارج ديالنا. يعني ما نحتاجوش نمشيو للبنكه باش نتسلفوا نقلبوا باش نخلصوا لي فورنيسور و الماء والضو لي زوفريي اكسيتيرا. دونك باش نحسبوا الفون دو رولمون فونكسيونيل كنديروا فينونسمون بيرمانون ونقسم منه لاكتيف ايموبيليزي تو سامبلومون. دونك هذا خصو يكون بوزيتيف. الا كان نيجاتيف يعني راه ما كاين ديزيكيليبر. الا بغينا يكون عندنا في لونتربريز ليكيليبر خاص لي فينونسمون بيرمانون يفينونسيو لاكتيف ايموبيليزي ويبقى لنا فون دو رولمون بوزيتيف، يعني يخرج لنا واحد المونطون بوزيتيف. دونك لو فون دو رولمون doit en principe être positif. Lorsqu'il est négatif, cela veut dire que l'entreprise ne finance pas la totalité de ses emplois stables avec les ressources stables, ce qui constitue un déséquilibre. L'intérêt de fond de roulement donc réside pour l'essentiel dans sa comparaison avec le besoin en fond de roulement. Donc فاش كيكون عندنا واحد البوزوان اون فون دو رولمون خصنا نفينونسيوه بالفون دو رولمون. دونك الا ما كانش عندنا الفون دو رولمون راه خصنا نمشيو للبنكه وصافي باش نفينونسيو داك البوزوان اون فون دو رولمون. دونك بالنسبه للبوزوان اون فون دو رولمون وبوزوان دو فينونسمون جلوبال دونك كنا يمكننا نقسموه على جوج، ولكن افون دونك راه ممكن نحسبوه ديريكتومون نديرو لاكتيف سيركولون ناقص الباسيف سيركولون. دونك بوزوان دو فون دو رولمون هو لاكتيف سيركولون ناقص باسيف سيركولون. سينون الا كانوا عندنا لي زيليمون ديتايي ديال لاكتيف سيركولون باسيف سيركولون اون لاكتيف سيركولون اكسبلوطاسيون اي اكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون وعندنا لاكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون اي باسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون. دونك ممكن نحسبوا بوزوان اون فون دو رولمون ديكسبلوطاسيون يعني نديرو اكتيف سيركولون ديكسبلوطاسيون ناقص باسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون. وباش نحسبوا بوزوان اون فون دو رولمون اور اكسبلوطاسيون كنديرو لاكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون ناقص باسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون. دونك الا كان هاد لو مونطون بوزيتيف دونك خصنا نفينونسيوه بالفون دو رولمون. سينون دونك باش نديرو ليتود ولا لاناليز ليكيليبر ديال لونتربريز خصنا نعرفوا هاد لي سورس اللي غادي نجيبوهم باش نفينونسيو هاد البوزوا. دونك الا كان فون دو رولمون بوزيتيف دونك غنشوفوا واش يفا فينونسي هاد البوزوا. سينون كيما قلنا كيكون لو ريكور الكونكور بانكير ولا d'autres moyens de financement. بالنسبه لا تريزوري نيت باش نحسبوا لا تريزوري نيت كاينين دو ميثود. لا ميثود الاولى يا اما نديروا لا تريزوري اكتيف ناقص تريزوري باسيف ديريكتومون، ولا حتى لوطخ ميثود ديال لا تريزوري نيت كتساوي الفون دو رولمون ناقص البوزوان فون دو رولمون جلوبال، يعني الفون دو رولمون ناقص البوزوان فون دو رولمون. دونك هنا كنشوفوا العلاقه راه غاديه وكاين التسلسل. يعني الفون دو رولمون كنديجاجي واحد لو سول، داك لو سول كيأثر لنا على البوزوان اون فون دو رولمون، وداك لو سول اللي كيبقى لنا الفرق ما بين بوزوان دو فون دو رولمون
والفون دو غولمون يعطينا لا تريزوروري نت، هي واش غتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف على حساب واش داك الفون دو غولمون غادي يكون كافي باش نفينونسيو البوزوان اون فون دو غولمون. سينو كيكون العكس، يعني الا كان نيجاتيف سيتادير كو لونتربريز va faire recours à au concours bancaire ou là un autre moyen de financement. Donc عندنا هنا application نحاولوا نابليكيو هادشي اللي شفنا. دونك بالنسبه للبيلون كونطابل دو لونتربريز سلما سو بريزونت انسي او 31/12 ان. دونك عطاونا لاكتيف الباسيف، عطاونا لاكتيف مقسم فيه لي مونطون نت و l'amortissement et provision و المونطون بروت مقسم على 3. بالنسبه للباسيف ديريكتومون لو مونطون ديالو اكوتي دو باسيف. دونك غادي نشوفو هنا لاكتيف ايموبيليزي عطاونا لو توتال ديالو نيميرو 1. دونك ديريكتومون عندنا لو توتال، لا ما نحتاجو نجمعو راه ديجا مجموع. دونك في لاكتيف سيركيلون عطاونا كيلكو زيليمون، وقبل في لاكتيف سيركيلون عطاونا لا تريزوري. يعني حنا باش غادي نحسبو لاكتيف سيركيلون اللي غادي نحتاجو في الكالكول ديالنا راه خصنا نحيدو منو ديك لا تريزوري 2565 هذيك كتمشي لاكتيف لا تريزوري اكتيف. دونك التوتال 2 راه داخله فيه لا تريزوري هذا هو. دونك خصنا ناخذو بعين الاعتبار هاد لي دوني. كذلك خصنا ناخذو بعين الاعتبار داكشي اللي اونتر غيومي دونك 2. دونك شارج كونستاتي دافونس دونك تيتري فالور دو بلاسمون. دونك غادي يعطيونا عليهم دي زانفورماسيون باش نعرفوا واش تابعين لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون ولا اور اكسبلوطاسيون. كذلك غادي يكون عندنا تما واحد ليليمون دونك ربما ديال 5000 دونك في ستوك اون غور. دوك لي ستوك كاين واحد 5000 درهم غيعطيوها لنا في لي دوني. دونك 5000 درهم خصها تزاد في لاكتيف ايموبيليزي تنقص من لاكتيف سيركيلون. بالنسبه ل باسيف دونك بالنسبه للريزولتا قلنا حنا كناخذوا بعين الاعتبار الريزولتا افون ريبارتيسيون، لذلك خصنا ناخذوا بعين الاعتبار كاين واحد 50 بارونتيز غادي نشوفوا كيفاش غادي نطريطيوها. وعندنا في لي ديت دونك هادوك لي ديت دونك قلنا خصنا ندخلوهم في الفينونسمون بيرمانون. الفينونسمون بيرمانون شكون يدخل فيه كابيتال بروبر وديت فينونسمون. ديت فينونسمون دابا هنا عندنا مزدين دونك اون بران او بري دي زيتابليسمون دو كريدي 4. دابا ديك 4 بين قوسين راه غادي نشوفوا لي زيليمون اللي غيدخلوا في الديت دو فينونسمون ا لون تيرم و ا كور تيرم. ا لون تيرم غادي نزيدوهم مع كابيتال بروبر يعطيونا فينونسمون بيرمانون او ديال الباسيف سيركولون. دونك غادي تاخذوا بعين الاعتبار مع الديت فورنيسور والديت فيسكال اكسيتيرا. دونك برودوي كونستاتي دافونس 3 هما ولي كار. دونك هادوك لي شارج الاخرين خصنا نشوفوا واش الكونسيرن ديت ديكسبلوطاسيون ولا الباسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون. بالنسبه لومبران auprès des établissements donc في الغالب هنا عندنا l'information concerne concours bancaire. دونك الا كانوا عندنا لي كونكور بونكير دونك ما خصناش نحطوها مع لي زومبران ونطلعوها للفينونسمون بيرمانون. دونك غادي نقصوها من ديك 6422 ونحطوها في التريزوري باسيف. انا كنشوف بان ما عندناش لا تريزوري باسيف. من بعد غادي نشوفوا لي زيليمون كومبليمونتير غادي نلقاو بان ديك 6422 غنقصوا منها واحد لو مونطون اللي هو كيدخل في لا تريزوري باسيف. عندنا لي تيتخشوا لي سون راتاشي aux éléments hors exploitation. Donc احنا عرفنا بان دوك لي تيتري فالور دو بلاسمون نحطوهم مع اكتيف سيركولون hors exploitation. بالنسبه لدو عندنا لي شارج كونستاتي دافونس كونسيرن l'exploitation de l'entreprise à hauteur de 25%. le reste concerne hors exploitation. يعني نقسموهم 25% نحطوها مع شارج ديكسبلوطاسيون والباقيه نحطوها مع لي شارج مع لي دوني دو لور exploitation. بالنسبه ل 3 لي برودوي كونستاتي دافونس كونسيرن ليكسبلوطاسيون. دونك هادو كل هاد المعلومات كيفرقوا لنا ما بين اكسبلوطاسيون و اور اكسبلوطاسيون. 4 دون 2500 درهم كونسيرن لو كونكور بانكير. يعني لو كونكور بانكير هنا في هاد الحاله هادي غادي يكون كيهم لا تريزوري باسيف. غنحيدو من لي زومبران غنهبطوه لا تريزوري باسيف. دونك 5 هي الريزولتا لا مواتي ديستريبيي. دونك ديستريبيي يعني مشات ديفيدون قسمناها. حنا قلنا في البيلون فونكسيونير كناخدو ريزولتا افون ريبارتيسيون. دونك لا مواتي غنمشيو نحيدو النص وغنديرو من الريزولتا ونهبطوه للاكتيف سيركولون. دونك عندنا ستوك اوتيل
دونك هاد ستوك هذا دوك عندنا لي زونكور ستوك فيه دي زيليمون مثلا دي ماتيريال ولا دي زيليمون كنستعملوهم في لا برودكسيون مي هما كيتحسبوا في ستوك غير هما خصهم يتحيدوا دوك باش يمشيو لبلاصتهم دونك سو سون دي زيموبيليزاسيون يعني خصهم يتنقصوا من لاكتيف سيركولون ويطلعوا لي زومبلوا ستابل. Donc la question est établir le bilan fonctionnel de l'entreprise Safari. Donc, بالنسبة la solution. Donc غادي نشوفوا لي غوتريتمون. هنا لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي خدينا لا مونطون توتال كيما هو وقلنا غنزيدو ليه 5000 درهم ديال ستوك. دونك داك ستوك ماشي ديال الماتيير بروميير ولا دونك هذاك ستوك كونسيرن ماتيريال اوتياج بوتي ماتيريال اوتياج ولا دي ماتيريال صغار دي زيوتي صغار كنستعملوهم في لونتربريز دونك خصهم يتحسبوا مع لي زيموبيليزاسيون دونك كندخلناهم في لاكتيف اي موبيليزي. بالنسبه لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون دونك عندنا 32139 هو التوتال حيدنا منه 5000 اللي طلعنا لاكتيف ايموبيليزي ديما كتشوفوا هنا كاين عندنا ليكيليبر دونك حيدناها من لاكتيف سيركيلون طلعناها لاكتيف ايموبيليزي دونك ديما عندنا ليكيليبر زدنا عليها 871 56.25 ملي جبناها هي هذيك 25% ديال اللي كتهم لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون غنقصوا لي كار دو كونفيرسيون باسيف دونك عندنا واحد لي كار دو كونفيرسيون باسيف غنقصوه من لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون ما من الجهه الاخرى حتى هو خصو يتنقص يعني في الباسيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون دونك ما غناخذوش بعين الاعتبار دونك لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون هو نقصناه كذلك من الباسيف سيركيلون غنقصوه باش ديما يبقى عندنا ليكيليبر. غنمشيو نشوفو لاكتيف سيركيلون اور اكسبلوطاسيون يعني قبيل شفنا ديك 25% ديال لي برودوي 225 مضروبه 25% دونك غتبقى لنا 75% هي اللي نحطوه في لاكتيف سيركيلون اور اكسبلوطاسيون غنزيدو عليها 3000 نت دونك لو مونطون نت. بالنسبه لا تريزوري اكتيف كنخليوها كيما هي لان ما عندها حتى شي تريتمون. فينونسمون بيرمانون دونك عندنا 41465.55 هو التوتال ديال لي كابيتو زائد 2571.45 نقصوا منا لا مواتي ديال الريزولطا لان لا مواتي ايتي ديستريبيي غنزيدو عليها 3922 هي الفرق ديال 6422 و 2500 ديك 2500 قلنا غنهبطوها لا تريزوري باسيف حيت اللي كونسيرن في لي زيليمون كومبليمونتير قالوا لنا 2500 كونسيرن دي كونكور بونكير قلنا لي كونكور بونكير غادي خصهم يكونوا في لا تريزوري باسيف ماشي في لي ديت دومبران. باسيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون دونك هنا غنحطوه كامل كيما عندنا في لي دوني ديال ليكزيرسيس 3200 زائد 2460 زائد 460 دونك ما خديناش بعين الاعتبار 615 دونك نورمالمون في لي دوني ديال البيلون راه عندنا 615 مي هنا ما خديناهاش علاش حيت خصنا نقصوها من لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون ونقصوها من الباسيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون حيت اللي كونسيرن لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف. بالنسبه باسيف سيركيلون اور اكسبلوطاسيون دونك غناخذوا لو مونطون اللي عندنا في لي دوني دونك لو ريست بقات لنا لا تريزوري باسيف دونك هو لو مونطون كي كونسيرن لي كونكور بونكير حطنا 2500 دونك عندنا البيلون فونكسيونيل عندنا لاكتيف ايموبيليزي سي لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون لاكتيف سيركيلون او اكسبلوطاسيون و تريزوري اكتيف الا جمعنا التوتال هو 56579 دونك نفسو كنلقاو في لو كوتي الاخر 56579 اللي مكون من فينونسمون بيرمانون باسيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون باسيف سيركيلون او اكسبلوطاسيون تريزوري باسيف. دونك هادو هما لي زيليمون ديال البيلون فونكسيونيل كوندونسي اللي غيمكننا باش نديرو ليتود ديال ليكيليبر ديال لونتربريز او د لاكيديتي دونك واش كاين لي زونتربريز فينونسور l'analyse financière d'entreprise qui concerne l'équilibre ou la liquidité اللي كدار بلي سول ديال فون دو رولمون بزوان فون دو رولمون تريزوري نت دونك لا كيسيون اللي خصكم تجاوبوا عليها هي كالكولي هاد لي سولد انترميديير ولا لي سولد ديال l'analyse de liquidité de l'entreprise donc ولا ديال l'équilibre de l'entreprise دونك كتحسبوا لنا البوزوان اون فون دو رولمون اي لا تريزوري نيت. هنا بالنسبه للبوزوان اون فون دو رولمون ديجا عطاونا
l'actif circulant d'exploitation hors exploitation, c'est-à-dire ممكن نحسبوا besoin en fonds de roulement d'exploitation, besoin de fonds de roulement hors exploitation. Donc merci pour votre